السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتمام الصحة يا ربي والعافية، ويلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المهم هنا هذا الفيديو هذا والغديوة عند ماما، دارت الرفيسة وعيطات لينا قالت لنا جيت تغداو معايا. ايوا اختكم ما نكذبش عليكم، غير فوق ما تعيط لي ماما تقول لي وايا جي اجي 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 تغداي معايا، تنقول لها اللي ما تعاود. مشينا صراحة تغدينا معاهم الحمد لله والشكر لله. هنايا المهم هي كتسقي ديك القصيعه الملاوي، من بعد فاش بغات تقادو ديرو في القصعه راه سخناتو، هي سخناتو غير في الفران ما دارتوش في الكسكاس المرة الثانية. ايوا هنايا راه كتقاد داك الفليلس بلدي، وحنا شادين القشابه في اختي راه كنضحكوا عليها الصراحة. شافتها كتسقي دير لها البصله البصله، ماما ما باينة مازال ما طيباش نقولوا لها راه ما طيباش مازال خضرة، ومني قالت علينا حلفوا حلفوا واش مازال خضرة، راه الا كانت مازال كتغزز راه ما ناكلهاش. قلنا لها كوني هانيه راه ماشي غير كتغزز، راه غير تقيسيها بحال اللي كتاكليها البصله خضرة. حنا شبعان عرفتي والله العظيم، كنخلي لكم تسمعوها، ما كنبغيش الصراحة بعض المرات تنخلي الوالدين وهذا زعما في خاطرهم، راه تموتوا عليهم غير بالضحك، مناقرين غير على البصله وحنا شادين فيها، هي كتنقر على البصله وحنا شادين فيها. ايوا الساعة هي هادي، وصراحة راه الهلا خطي الوالدين وحق الله العظيم البنات، الا راه شي حاجة اللي ما نعيان نوصف لكم الوالدين، شي حاجة اللي في شكال والله، واللي عنده والديه يتهلا فيهم باش ما كان تهلاو في والديكم، واللي ماتوا له الله يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي ويكون معاهم. ايوا هنايا دينا القصيعه ديالنا وحطيناها في الطبيله، وموجدين البرير ديال اتاي الصوينيه. هنايا انا كنخوي اتاي، ولا قلت لكم تضحكوا عليا غيبان لكم راني كنخوي اتاي بالكم ديالي، قلبت على الزيف ما لقيتوش، وراه ماما شاده في يديها وانا يا جالسة كنخوي بكمي. المهم الواحد هو اللي يديباني راسو ما يبقاش كيساين ولا يقلب. ايوا كلينا الحمد لله وشبعنا، اللهم لك الحمد، اللهم ادمها نعمه يا ربي واحفظها من الزوال. وهنا خرجت كنطلع الشتيوه، ما نقول لكمش البنات وحق الله العظيم الا انا بعدا كيتفاجئ الصدر ديالي ملي كطيح الشتا، كنحس واحد الاحساس سبحان الله العظيم، عرفتي راه تنتنفس من الاعماق فاش كنشوف الشتا كطيح. ونيت كنت كنساين واحد la commande تجيني من ديال اوريفلام، كنت دايرة commande ليا ولخواتاتي، انا مسجله فيها ولكن ماشي زعما البيع صراحة، ماشي البيع غير داكشي اللي خاصني انا واللي خاصهم هما، وكل واحد شنو خدا ديالو. هنا يلاه جبتها. مع فاش جيت عند ماما وعيط لي ال livreur، تصابيت عندها قلت ليه هو راني هافين وافين، ونيت حتى هو الصراحة دايز من داك الطريق. هو جبتها وانا كنحلها معاكم. وماما ما نقول لكم فاش شافتها دارت لي ويلي مالكم على هادشي دير الروايح. مع كان صراحة هاد الشهر كنت فاش خديتها كان زعما كانت تخفيضات زوينة، وخديت ريحه لولدي والبنات، المهم بنات حبيبي، المهم كل واحد. انا شنو كنت خديت الكريم والماسكارا، هادوما انا اللي خديت. les parfums لا ما خديتش البارفان صراحة. انا هنا نتوما تشوفوا الماسكارا كنا خدينا، انا خديت الكريمات بجوج، ماما كتشوفهم تتحسبهم. ايوا وصافي هادشي اللي كاين. ايوا وهنايا راني رجعت للدار. ايوا اش غندير ما غادي ندير، كيف ما قلت لكم. هنايا رجعت للدار قلت غندير راه ندير بسبوسه، الصراحة كنت شهوتي فيها لواحد الدرجة ما نقول لكمش، وقلت والو واخا كان مشى الحال قلت ماشيش غالي غادي نوض نصوبها وصافي. هنا درت 3 ديال البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كاس السنيده، خلطت كلشي في خطره، vanille، قبيصه ديال الملحة، ودرتهم كلهم في دقه واحدة، يعني بلا ما غنبقى انا جالسة كان ندير كل حاجة بوحدها. وخلطتهم هنايا في الطراب الكهربائية، ولا حنا من شحال هادي كنقولوا المولينيكس، هادشي اللي كاين. دابا ولينا نقويو قوة الطراب الكهربائي والطراب اليدوي. ما ديوش عليا. المهم انا دابا في هاد الساعة والله الا كنسجل هاد ال audio، هاد الفيديو هذا، وانا كنتعاود معاكم. صافي غادي نضيف ليها كاس ديال الكوك وجوج كيسان ديال السميده. ايوا وصافي، هادشي اللي كاين، والخميره جوج خمارات، هادشي اللي كاين. ايوا صافي، هنايا المهم انا خويت هذا الخليط كما قلت لكم، غادي نضيف ليه الكوك والسميده، هادشي اللي غادي نضيف. ايوا اش غادي نقول لكم البنات، غير قولوا لي والله العظيم كيفاش كيجيكم هذا الوقت هذا. صراحة واحد النقطة اللي انا ولات كثير انتباه ديالي ورا، ولا واحد الغلا ما نقول لكمش، واحد الغلا اللي غريب جدا، والله العظيم الا غريب جدا. انا بعدا وليت كنتخلع. زعما اش غادي نقول لكم، الله يدير شي تاويل الخير، والله العظيم الله يدير شي تاويل الخير. بعض المرات كتبقى تشوف كاين الناس ما عندهمش، كاين زعما صراحة شوية القضية صعابت وقصحت بزاف. واش غنديروا؟ ربي يشوف من حالنا ويشوف من حال المسكين ومن حال الضعيف ويعاون اي واحد محتاج. والله العظيم الله يسهل على الجميع، وحق الله العظيم انا بعض المرات كيقهروني الناس اللي كتلقاهم واش مساكن ما باليد حيله، كتلقى المصاريف قليله وهادي، ومع هاد الغلا وحق الله العظيم الا شوية قاصحة. ايوا اللهم لك الحمد، اش غنديروا؟ الحمد لله على كل حال. المهم هانتوما كيف ما شفتوا هنا نخلطهم صافي، وغادي ال moule راني دهناه بالزبده ورشالو السميده. كيف ما قلت لكم جوج كيسان ديال السميده، يعني هذاك الكاس راه شوية كبير، جوج كيسان خدات الكاس ديال الكوك. راه كتعرفوا السميده كتشرب والكوك حتى هو كيشرب، يعني حاولوا انكم ما تكثروش بزاف باش ما تجيش ثقيلة وتجي يعني ما تجي قاصحة. صافي نخلطها وغادي ندخلها الفران. راكم عارفين درجه الحرارة 180 من التحت. انا دائما الفران كنديروه بارد، بغيتو تسخنوها يعني كتبقى على حسب الفران، نتوما كل واحد كيعرف الفران اللي عنده. صافي ها هي انا شفتو كيفاش، شفتو كي كانت وكيفاش ولات. ايوا وغادي ندوز باش غادي ندير لها ال sirop اللي غادي نسقيها به. فقط انا بغيت غير نشارك معكم البسبوسه وصافي. انا فايت لي دايرها في القناة، دايرها بالحق على شكل فردي، يعني des moules صغار، وهذه دابا بغيت نديرها تشهيتها كما قلت لكم، قلت نشاركها معكم، علاش لا، هادشي اللي كاين. وبالنسبة لل sirop اللي غادي نسقيها به، درت سنيده، الماء وسنيده وطريفات ديال الحامض. صافي هادشي اللي درت. تقريبا درت واحد الكاس ونص ديال الماء والسنيده. انا ما كنكثرش، علاش؟ باش ما تجيش حلوة بزاف، يعني داك ال sirop ما يجيش حلو بزاف معها هي. نتوما ديروا القياس اللي بغيتو، كل واحد يعني كيدير القياس اللي بغا. كاس ونص راه درت فيها 4 المعالق، وصراحة ما جاتش حلوة، ما جاتش حلوة نهائيا. ودرت لها الطريفات ديال الحامض. صافي هادشي اللي كاين، وخليتهم يطيبوا. خليتهم فوق العافية. من بعد انا درتها حتى دخلت الكيكه للفران، وهما خليتهم فوق العافية. غير هما الا بغيتو تجيكم مسقيه خليوها، ما تقصحوش. انا شنو وقع لي؟ ماشي نسيتها، بقيت ملاهيه، ملي كان هذا كنلقاها عقاد شويش، ولكن ماشي مشكل، قلت ماشي مشكلة. هنايا كيف ما كتشوفوا هي وجدات، راني تقبتها. شفتوا ال sirop كيفاش انا ولا بحال اللي درت العسل. هادشي اللي كاين، وراه خاص يكون جرى من هكا، ولكن ماشي مشكل. انا اصلا ما بغيتهاش تجي. شاربه بزاف. المهم انا درت العسل، تفكرت رمضان باش غادي ندير الشباكيه. ما ديوش عليا، انا قلت لكم والله العظيم راه كنضحك معاكم وصافي، كنتعاود شوية هكا وصافي، هادشي اللي كاين، كنتلفوا الوقت. ايوا وصافي، وغادي ندير لها الكوك من الفوق وصافي. وهذه هي البسبوسه ديالي. ايوا كليتها وبردت الجنون ديالي فيها، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ما عنديش انا مشكلة، انا نتشهى شي حاجة في شي وقت ما عنديش مشكل، زعما فوقاش غادي نديرها، فوقاش غناكلها، ولا وقتاش ما جاتني الشهوة راني غادي نوض نصوبها. ايوا وهذا هو الشكل، وزينتها بداك الطريفة د الحامض اللي تعسلو. ايوا هي هذه البسبوسه ديالي، وكنتمنى الفيديو ديال هذا النهار يكون خفيف وظريف ويعجبكم، وسمحوا لي. المهم انا تعاودت معكم وتناقشت معكم شوية وضحكت شي شويش. ايوا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي، ونقول لكم بالسلامة عليكم وتهلاو، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة مباركة مسعوده.